السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ انا مستر عمرو، وان شاء الله هنتكلم في lesson number 5 هو applications on the rational numbers. بس قبل ما نتكلم خلينا افكرك بس بحاجة بسيطة متهيألي اكيد انت فاكرها من grade 6. وهي about the distance. if you wanna get the distance يعني لو حضرتك عايز تجيب المسافة، يعني مثلا على سبيل المثال if I wanna get the distance between two numbers. يعني مثلا على سبيل المثال if we get here the number line، لو أنا عندي هنا النمبر لاين زي كده، وهنا في مثلا 4 وهنا في 7 مثلا، and I want to get the length or the distance from xy. قبل أي حاجة هنتفق مع بعض على شوية قواعد إن xy، لو أنا عايز أجيب الديستانس بتاعت xy، القانون بتاع حضرتك إن الديستانس لو حضرتك عايز تجيب الديستانس بتاع xy so بتفتح absolute وينفع تقول end minus start. يعني ايه؟ يعني بتجيب نهاية minus بداية so it will be 7 minus 4. أو يعني ينفع العكس، هتقول لي يعني ينفع أقول x minus y؟ ينفع تبقى 4 minus 7، وعشان كده احنا بنحط الابسوليوت ده وظيفته ان هو لو طلع معاك نيجاتيف يحوله بوزيتيف. يعني هي المفروض مثلا لو طلعت معايا نيجاتيف 3، فبالتالي انا عندي هنا ابسوليوت نيجاتيف 3 اللي هي will be 3 بس بمنتهى البساطة والوضوح. يعني عملية سهلة جدا ومش محتاجة. تمام. النهاردة هيعلمك ازاي تجيب ال rational number which lies in the middle. يعني for example if you have here an example like he asks you to tell him about find the rational number line at the middle between third and half. طيب قبل اي حاجة خلينا نتفق مع بعض، هي الفكرة كلها بتعتمد على حضرتك بتجيب الرقم او النمبر which lies in the middle between half and third. بس خلينا نرجع كده ونفتكر كده مع بعض ان between half and third او between third and half we get infinite number، في عدد لا نهائي من الارقام ما بين الثيرد والهاف. تقولي طب وهعمل ده ازاي؟ الفكرة كلها ان انت number 1 بنمشي على steps، بنمشي على خطوات. الخطوة الأولى you have to determine which one is the smallest and which one is the greatest, which one is smaller and which one is greater. حضرتك لازم تحدد مين فيهم الصغير ومين فيهم الكبير. وخلينا أفكرك بحاجة، إن حضرتك ممكن أصلا تحددها at side بمجرد النظر، أو في عندنا طريقة الكروس مالتبلاينج. لو عندنا هنا هاف وعندنا هنا third، فحضرتك كل اللي عليك انك بتعمل هنا 3 times 1 وبتكتبه في الجهة دي it will be 3، 2 times 1 it will be 2. فبالتالي اظن واضح جدا ان الهاف اكبر من الثيرد. فنمبر 1 you have to determine which one is the greatest or which one is the greater and which one is the smaller. فبالتالي واضح جدا ان smaller it will be third والgreater it will be half. دي اول خطوة او اول step معانا. تاني step معانا you have to get the distance. طيب يا مستر اجيب الديستانس ازاي؟ حضرتك بتفتح absolute زي كده وبتقول طبعا greater minus smaller، يعني كبير minus صغير، او صغير minus كبير، كده كده مش هتفرق، انت كده كده اصلا معاك absolute. الابسوليوت بيعمل changing from negative to be to be positive. طيب فبالتالي هنعمل subtraction ممكن باستخدام الآلة بالكالكوليتر it will be 1 over 6. يبقى أول حاجة number 1 you have to determine which one is the greater and which one is smaller. تحدد مين الكبير ومين الصغير، وأنا already عملت ده. تاني خطوة you have to get the distance. حضرتك بتجيب الديستانس، ومعناها إن أنت بتعمل minus للكبير فيهم minus صغير اللي هو half minus third اللي هي it will be 6. تالت خطوة ركز بقى معايا في اللي هقولك عليه. المسألة اللي قدام حضرتك اللي هو بيقولي find the rational number lying at the middle between half and third، هنا ما حددش حضرتك هل هتمشي من جهة الكبير ولا من جهة الصغير، لأن في بعض الإكزامبلز بيديك condition أو بيديك constraints، يعني بيديك قيود كده. مثلا بيجي يقولك from the side of the smaller، وده معناه إن حضرتك لازم تمشي من اتجاه السمولر.
او يجي يقول لك from the side of greater، يبقى حضرتك لازم تمشي من جهه الجريتر، بس هنا ما قالش اصلا اي شرط، فيحق ليك انك تمشي من جهه السمولر او الجريتر. تقول لي طب وهي بتفرق؟ بتفرق. لو انت عايز تمشي او from the smaller side، لو حضرتك حابب تمشي من السمولر سايد، ده معناه ان حضرتك بتمشي طبقا للآتي. يعني ايه؟ مين فيهم السمولر؟ هتقولي third. تمام. okay so it will be third plus. طب لو كانت يا مستر من جهة الجريتر، كانت هتبقى الجريتر اللي فيهم اللي هيبقى هاف، بس المرة دي هيبقى ماينس. يعني الفرق ما بين السمولر والجريتر، وهناخد طبعا examples عليهم، ان في حالة السمولر بتختار السمولر بس بلس هاف. طب الهاف دي جت منين يا مستر؟ لان هو قال لي هات الرقم which lies at the middle يعني في المنتصف، يعني هاف times الديستانس او المسافة اللي حضرتك طلعتها، وطبعا بتقدر تجيبها بالكالكوليتر اللي هي it will be third plus 1 over 12، او ممكن نشتغل بشكل ايه؟ بشكل mentally. فدي هتبقى 4 up and down عشان تبقى 12 زي دي. So it will be 4 out of 12 plus 1 out of 12. So it will be 5 out of 12. يبقى معنى كده ان الرقم اللي بيقع في الميدل it will be 5 out of 12. طيب خلينا ناخد example تاني ونبدأ نشوف الدنيا فيها ايه. هنا بيقول لي find the rational number which line on third way. خلي بالك بقى، هنا ما جابش الرقم اللي بيقع في المنتصف، هنا بيقول لي هات لي الرقم اللي بيقع in the third way. يعني بيقول لي بيقع في third way between 2 and 8. طيب واضح جدا زي ما اتفقنا مع بعض، القواعد هي ما بتتغيرش. number one you have to determine which one is the smaller and which one is the greater. فبالتالي انا هحدد مين اللي smaller وهحدد مين الجريتر. The smaller it will be 2. أظن واضح جدا إن هي 2. والgreater it will be 8. دي number 1. Number 2 you have to get the distance. And how can I get the distance? طبعا حضرتك بتفتح absolute عشان تجيب الديستانس، وبتعمل طبعا الكبير اللي فيهم minus صغير. So it will be 8 minus 2. It's going to be 6. يبقى المسافة طلعت فعلا كام؟ 6. طيب هنا طالب مني حاجتين. طالب مني أول حاجة from the smaller number and then from the greater number. طيب أنا هبدأ أمشي كده from the smaller، يبقى smaller هتيكوال معايا smaller اللي فيهم اللي هو it will be 2 plus. طيب هنا عندنا third يبقى third times distance اللي هي طبعا كانت 6. طيب خلينا نفتكر مع بعض تاني. لو قال لحضرتك ان انت from the side of the smaller number، يبقى طبعا هتتجه الى السمولر. which one is the smaller؟ طبعا انا عارف ان هو 2. so it will be 2 plus. طبعا هو قال لي find the third way, the number which lies in third way. طبعا يبقى 1 over 3 times the distance، فاللي هي it will be 2 plus طبعا 6 divided by 3 اللي هي تبقى 2 plus 2 اللي هي it will be 4. قال لي انت هتجيبها from the smaller و from the greater. هتقولي طب وهي بتختلف؟ بتختلف. في حالة ان هي بتبقى third، الحاجة الوحيدة اللي ما بتختلفش فيها هي الهاف واي. يعني في الهاف واي نفس الرقم بيطلع من السمولر هو from the greater، ولكن لو اي حاجة تانية غير الهاف طبعا بتختلف. طيب تعالى نمشي من جهة الجريتر ونشوف هل هيطلع نفس الرقم ولا مش هيطلع نفس الرقم. number one you have to pick up the greater. تختار الجريتر اللي فيهم اللي هو it will be 8 plus third يبقى 1 over 3 times أنا آسف half 8 minus sorry هي 8 minus، يعني ده من جهة الجريتر. اتفقنا مع بعض لو smaller يبقى تختار السمولر بلس، لو الجريتر يبقى الجريتر minus. فبالتالي هتبقى عبارة عن 8 minus third times الديستانس، والديستانس كانت عبارة عن 6، فبالتالي هتبقى 2 8 minus 2 اللي هي في الآخر طلعت معايا 6. طيب خلينا ناخد example تاني ونشوف مع بعض ايه اللي هيحصل. هنا بيقول لي find a rational number in halfway
in halfway between 5 over 6 and 3 out of 8. طيب خلينا نبدأ كده. وهنا سابها محددش طبعا لان هي زي ما اتفقنا مع بعض لو هاف واي بيحق ليك انك تمشي من جهه السمولر او من جهه الجريتر، ما بيكونش فيه constraints، ما بيكونش فيه قيود، يعني حضرتك هتمشي من هنا ولا هنا هيطلع نفس النمبر، وهنتاكد من الكلام ده دلوقتي. نمبر 1 حضرتك you have to determine، حضرتك لازم تحدد which one is the smaller and which one is the greater. طيب ولو حضرتك صعب عليك ادي ال 5 over 6 وادي 3 over 8 وبنشتغل cross multiplying، فبالتالي هتبقى عبارة عن 8 times 5 it will be 40، 6 times 3 it will be 18. أظن واضح جدا إن 5 over 6 more than 18 more than 3 over 8، يبقى ده 5 over 6 هي اللي هتبقى الجريتر و 3 over 8 هي السمولر. وممكن تعملها أصلا بدون الكلام ده كله لأن هي أصلا عملية سهلة جدا فمش محتاجة يعني. لكن هنا أنا حددت مين which one is the smaller and which one is the greater. طبعا لو اخدتوا بالكم انا بشتغل من غير كالكوليتر، حضرتك تقدر تشتغل بالكالكوليتر بتاعتك مفيش مشكله خالص. فنمبر 2 you have to get the distance، حضرتك بتجيب الديستانس. طيب how can I get the distance؟ ازاي اجيب الديستانس يا مستر؟ طبعا احنا عارفين بنجيب الجريتر minus السمولر، so it will be 5 over 6 minus 3 out of 8. طيب اعمل ايه بعد كده يا مستر؟ هي الفكره كلها ان ال LCM لل 6 وال 8 it will be 24. انا بشتغل طبعا بشكل منتالي، انت ممكن تجيبها عادي بالكالكوليتر بتاعتك زي ما قلت لك. فهنعمل هنا times 4 up and down عشان يبقوا 24، وهنا هنعمل times 3 up and down عشان برضو ده يبقى 24. so it will be طبعا هتبقى ايه؟ هتبقى عبارة عن 20 over 24 minus 9 over 24. انا كل ده بحاول اجيب الديستانس، كل ده بحاول اجيب الديستانس، so it will be 11 over 24، يعني المسافة between الديستانس او المسافة ما بين السمولر والجريتر طلعت معايا 11 over 24. طبعا الخطوة اللي بعد كده ان انا هشوف بقى حضرتك حابب تمشي من جهة السمولر ولا من جهة الجريتر. وخلينا افكرك لو السمولر يبقى بتختار السمولر بلس، ولو الجريتر يبقى بتختار الجريتر بس تبقى ماينس، فبالتالي انا همشي من جهة السمولر. يبقى ساعتها هقول له from the side of smaller number. طبعا همشي من جهة السمولر، فبالتالي I'm gonna pick out the smaller، هختار السمولر بلس. طيب انت عايز ايه؟ قال لي in halfway، طبعا طالما قال لي half it will be 1 over 2. طب لو قال لي third it will be 1 over 3. لو قال لي fourth way يبقى it will be 1 over 4 times الديستانس اللي هي 11 over 24. فهتبقى عبارة عن 3 over 8 plus 11 over 48. 2 times 24 48. طيب هنا هنعمل times 6 up and down عشان تبقى 48 زي ده، فهتبقى عبارة عن 18 over 48 plus 11 over 48. So it will be 29 over 48، يعني النمبر which lies between 5 over 6، يعني الرقم اللي بيقع in the halfway، يعني بيقع في المنتصف ما بين ال 5 over 6 و 3 over 8 هيبقى 29 over 48. طب انت قلت لي يا مستر ان هي ما بتفرقش في حالة الهاف واي ما بين السمولر والجريتر. انا قلت كده. طب ما تيجي نتأكد يا مستر وهنحل نفس الاكزامبل ده، بس المرة دي هنغير الخطوة الأخيرة أو الستيب الأخيرة، وبدل ما أنا مشيت من جهة السمولر أنا همشي من جهة الجريتر، ومفروض إن أنا أحصل على نفس النمبر اللي هو 29 over 48. أوكي، هنا هنمشي من جهة side of the greater، side of greater. طبعا المفروض بنعيد كل الستيبس تاني. from the side of greater. طيب خلينا نبدأ. side of greater هيبقى نختار الجريتر اللي هو 5 over 6، بس المرة دي هنعمل ماينس لأن احنا اتفقنا مع بعض لو سمولر يبقى سمولر بلس، بنختار سمولر بلس. طيب ولو الجريتر يبقى الجريتر ماينس. طبعا قال لي هاف واي يبقى طبعا ادي الهاف تايمز الديستانس، والديستانس اصلا اوريدي كانت طالعة عبارة عن 11 over 24، فهتبقى عبارة عن 5 over 6 minus 11 over 48. طيب ال 6 دي انا عايز اخليها تبقى 48، تبقى like ده اللي هو الدينومينيتور اللي فيه 48، فبنعمل times 8 up and down. So it will be 40 over 48 minus 11
over ال 48. ولما أعمل subtraction لل 40 minus ال 11 so it will be 29 over ال 48. however you start from يعني سواء انت بدأت بقى ايه from the smaller or the greater so we will end up by the same answer. حضرتك هتمشي او هتوصل لنفس ايه لنفس الناتج. خلينا ايه ناخد another example ونشوف ايه نشوف another example. لو افترضنا على سبيل المثال ان هو جايب لي two numbers find هنا بيقول لي find a rational number lying at 1/4 the way between -6 and -1/3. طيب مبدئيا قبل اي حاجه حضرتك لازم تحدد which one is the smaller and which one is the greater. طيب يا مستر انا مش عارف احدد. طبعا زي ما اتفقنا مع بعض حضرتك تقدر تشتغل كروس بس خلي بالك دي ارقام نيجاتيف. يعني انا عندي هنا 1/6 وعندي هنا 1/3 وده نيجاتيف وده نيجاتيف خلي بالك. فده هيبقى it will be 3 وده هيبقى it will be ايه it will be 6. طيب فبالتالي اللي هو هيكون السمولر اللي هو هيكون مين؟ اللي هو هيكون ال 1/3 هو الصغير لان احنا عارفين في حالة النيجاتيف الرقم الكبير بيبقى هو الصغير. فبعمل determination بحدد which one is the smaller and which one is the greater. فبالتالي انا عارف ان السمولر اللي فيهم هيبقى نيجاتيف 1/3 والجريتر اللي فيهم هيبقى نيجاتيف 1/6. Number 2 you have to get the distance. حضرتك بتجيب الديستانس. طيب اجيب الديستانس ازاي يا مستر؟ بفتح absolute وبجيب الجريتر اللي فيهم ماينس. بس خلي بالك لما جيت اعمل ماينس لقيت ان السمولر اصلا اوريدي فيه ماينس يا مستر. طيب انا عارف ان التتابع او the following between two negative number بيحولوا البوزيتيف زي ما اتفقنا مع بعض. فبالتالي هتبقى عبارة عن absolute وادي النيجاتيف 1/6 وهتبقى بوزيتيف. ليه بوزيتيف يا مستر؟ اتفقنا مع بعض النيجاتيف لما بيتبعوا نيجاتيف لما بيكون في تتابع ما بين two negative numbers so it will be positive. فبالتالي هتتحول لبوزيتيف 1/3. فكأنها هنعمل هنا times 2 up and down. فكأنها هتبقى عبارة هنا absolute negative 1/6 plus 2/6 وكأني بعمل subtraction ما بينهم فهتطلع في الآخر 1/6. يعني الديستانس ما بينهم عبارة عن 1/6. طبعا خلي بالك ان هنا كان في constraint ان هو قايل لي from the smaller side. يعني هنا كان قايل ان انت لازم تمشي في constraint يعني مش هتقدر تمشي انت من جهة الجريتر. هو حاطط لك شرط ان هي from the smaller side ولازم تتبع السايد لان زي ما اتفقنا مع بعض ان اي حاجة غير الهاف واي الرقم هيطلع مختلف. يعني اي حاجه غير المنتصف الرقم لما بتمشي من السمولر غير لما بتمشي من الجريتر. هقول له حاضر اوكي. from the smaller side فين السمولر فيهم؟ السمولر يا جماعه هيكون عباره عن زي ما اتفقنا مع بعض وحددنا هيبقى نيجاتيف ثيرد. خلي بالك مش انت اخترت سمولر يبقى بوزيتيف او بلس. يعني طبعا الراجل كان قايل لي هنا at 1/4 يبقى it will be 1/4 عشان الإكزامبل كله يكون قدامك times الديستانس وهي كانت عبارة عن 1/6 فهتبقى negative 1/3 plus 1/24. طبعا أنا عايز أخلي إن الدينومينيتور الأول يكون نفس الدينومينيتور التاني. بعمل times 8 وهنا times 8 so it will be 8/24 plus 1/24 اللي هي it will be كام؟ it will be طبعا خلي بالكم ان هنا دي كانت اصلا نيجاتيف فانا بسيب النيجاتيف زي ما هي. ف it will be طبعا هتبقى عبارة عن negative 7/24 واعتقد سهلة جدا. وخلي بالكم لان هي من الحاجات اللي بتيجي على طول في الامتحان وحضرتك لازم تكون فاهمها كويس جدا وهي سهلة اصلا ما فيهاش